الله العظيم الأبدي الذي جبل الإنسان على غير فساد، والموت الذي دخل عالم بحسد إبليس هدمته بالزهور المحيي الذي لابنك الوحيد ربنا لنا مخلصنا يسوع المسيح، وملأت الأرض من السلام التي من السماوات هذه التي عساكر الملائكة يمجدونك بها قائلين المجد لله في الأعالي، على الأرض السلام وبالناس المسرة. قدوس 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 بالحقيقة أيها الرب إلهنا الذي جبلنا وخلقنا ووضعنا في فردوس النعيم، وعندما خالفنا وصيتك بغواية الحياة سقطنا من الحياة الأبدية ونوفينا من فردوس النعيم، لم تتركنا عنك أيضا إلى الانقضاء، بل تعهدتنا دائما بأنبيائك القديسين، وفي آخر الأيام ظهرت لنا نحن الجلوس في الظلمة ظلال الموت بابنك الوحيد ربنا وإلهنا مخلصنا يسوع المسيح، هذا الذي من الروح القدس ومن العذراء القديسة ما آريا آمين. تجسد وتأنس وعلمنا طرق الخلاص، وأنعم لنا بالميلاد الثاني الذي من فوق بواسطة الماء والروح، وجعلنا له شعبا مجتمعا وصيرنا طهارا بروحك القدوس، هذا الذي أحب خاصة الذين في العالم وبذل ذاته فداء عنا إلى الموت الذي تملك على أينا، هذا الذي كنا ممسكين به مباعينا من قبل خطايانا نزل إلى الجحيم من قبل الصالحين. مستحقين كلنا يا سيدنا نتناول من قدساتك طهارة لأنفسنا وأجسادنا وأرواحنا لكي نكون جسدا واحدا وروحا واحد ونجد نصيبا ومراسا مع جميع القديسين الذين أرجوك منذ البدء. اذكر يا رب سلام كنيستك الواحدة الوحيدة المقدسة الجامعة الرسولية وكل المواضع كل ديرة بين الأرثوذكس نمبشت بنتي قسطنطين وبوليس نمبس نفشي انت افسوس
نم بنيوتن زكي وز بنشتي أبنطونيوس نم باسمي أبابلي نم بشوم تسقوا أبا ما كاري نم نشرو تيرو إن استفرفو روس وأبانا أنبا يحنس القموس وأبانا أنبا بشوي البار الرجل الكامل حبيب مخلصنا الصالح